هذا اللي خدام عندك هنا. انا قلت له خدامي حسب لك وقت خمسة وقت. الحمد لله الساعة دي لاباس. دفعت انا le 2 محاصيل تاعي، دفعتها le 2 واليوم نجي نحصل نسلك فيها، ما كان حتى مشكل يا خويا. على حسب ما شفت اليوم، انا جيت اليوم دفعت وجيت ندير في الشيك تاعي لاباس. ما كاش اختلاف، كل شيء مريقل، راهم واقفين كل شيء الحق، ما غبنونا ما والو، كل شيء الشاك في نهاره ندوه، ما كان غبينا. الحمد لله، لا من ال magasin في الدفوع لا هنايا في الشاك، الخير تاع ربي الحمد لله. لا الامور تحسنت. مازال كاين نقاص تحوسوا انتم مثلا تتحسن. على وقت فات، دروك رانا رحمه ربي. الفلاح بمجرد انه يتقرب من الادارة تاع التعاونية يدي الصك البريد تاع الصك البنكي تاعو في مده ما تجاوزش 48 ساعة، وهذا يعني طبقا للمديريه تعليمات السيد المدير العام للديوان. نقصنا بالك 50 ولا تقريبا 80% من الاخطاء وربحنا شوية وقت. الشاك دوك الفلاح ما يديباسيش، قادر ما يديباسيش حتى ساعة من يحط ال dossier تاعه ونخدموا له. قبل كان يقعد تقريبا نهار 2 jours باش نخدموا له، دروك راه الحمد.